أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه مانع ولا كصنعه صنع صانع، وهو الجواد الواسع فطر أجناس البدائع وأتقن بحكمته الصنائع، لا تخفى عليه الطلائع ولا تضيع عنده الودائع. جازي كل صانع ورائش كل قانع وراحم كل ضارع ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع، وهو السميع المجيب. اللهم إني أرغب إليك وأشهد بالربوبية لك مقرا بأنك ربي وأن إليك مردي. ابتدأتني بنعمتك قبل أن أكون شيئا مذكورا، وخلقتني من التراب ثم أسكنتني الأصلاب آمنا لريب المنون واختلاف الدهور والسنين، فلم أزل طاعنا من صلب إلى رحم في تقادم من الأيام الماضية والقرون الخالية، ولم تخرجني لرأفتك بي ولطفك لي وإحسانك إلي في دولة أولياء الكفرة الذين نقضوا عهدك وكذبوا رسلك. لكنك أخرجتني للذي سبق لي من الهدى الذي له يسرتني وفيه أبرأتني، ومن قبل ذلك رأفت بي بجميل صنعك وصبائع نعمك. فدأت خلقي من مني يمنى وأسكنتني في ظلمات ثلاث بين لحم ودم وجلد. لم تشهدني خلقي ولم تجعل إلي شيئا من أمري، ثم أخرجتني للذي سبق لي من الهدى إلى الدنيا تاما سويا، واحفظتني في المهد طفلا صبيا، ورزقتني من الغذاء لبنا مريا، وعطفت علي قلوب الحواضير، وكفلتني الأمهات الرواحم، وكلأتني من طوارق الجنة، وسلمتني من الزيادة والنقصان. فتعاليت يا رحيم يا رحمن، حتى إذا أستهلك ناطقا بالكلام أتممت عليه سوابغ
واعتدلت سبيتي أوجبت علي حجتك بأن علمت تعرفك وروعتني بعجائب حكمتك وأيقظتني لما ذرأت في سمائك وأرضك من بدائع خلقك ونبهتني لشكرك وذكرك وواجبت علي طاعتك وعبادتك وفهمتني ما جاءت به رسلك ويسرت لي تقبل مرضاتك ومنيت علي في جميع ذلك بعونك ولطفك. الحمد لله الذي ليس لقضائي دافع ولا لعطائه مانع ولا كصنعه صنع صانع وهو الجواد الواسع فطر أجناس البدائع وأتقن بحكمته الصنائع لا تخفى عليه الطلائع ولا تضيع عنده الودائع جازي كل صانع ورائش كل قانع وراحم كل ضارع ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع وهو السميع المجيب. اللهم إني أرغب إليك وأشهد بالربوبية لك مقرا بأنك ربي وأن إليك مردي ابتدأتني بنعمتك قبل أن أكون شيئا مذكورا وخلقتني من التراب ثم أسكنتني الأصلاب آمنا لريب المنون واختلاف الدهور والسنين فلم أزل طاعنا من صلب إلى رحم في تقادم من الأيام الماضية والقرون الخالية ولم تخرجني لرأفتك بي ولطفك لي وإحسانك إلي في دولة أولياء الكفرة الذين نقضوا عهدك وكذبوا رسلك لك إنك أخرجتني للذي سبق لي من الهدى الذي له يسرتني وفيه أبرأتني ومن قبل ذلك رأفت بي بجميل صنعك وصبائع نعمك فدأت خلقي من مني يمنى وأسكنتني في ظلمات ثلاث بين لحم ودم وجلد لم تشهدني خلقي ولم تجعل إلي شيئا من أمري ثم أخرجتني للذي سبق لي من الهدى إلى الدنيا تاما سويا واحفظتني في المهد طفلا صبيا ورزقتني من الغذاء لبنا مريا
وعطفت علي قلوب الحواضير، وكفلتني الأمهات الرواحم، وكلأتني من طوارق الجنة، وسلمتني من الزيادة والنقصان. فتعاليت يا رحيم يا رحمن، حتى إذا أستهلك ناطقا بالكلام أتممت عليه سوابغ الإنعام، وربيتني كل عام، حتى إذا كملت فطرتي واعتدلت سبيتي أوجبت علي حجتك بأن ألمت تعرفك وروعتني بعجائب حكمتك، وأيقظتني لما ذرأت في سمائك وأرضك من بدائع خلقك، ونبعتني لشكرك وذكرك، وواجبت علي طاعتك وعبادتك، وفهمتني ما جاءت به رسلك، ويسرت لي تقبل مرضاتك، ومنيت علي في جميع ذلك بعونك ولطفك. الحمد لله الذي ليس لقضائي دافع ولا لعطائي مانع، ولا كصنعه صنع صانع، وهو الجواد الواسع، فطر أجناس البدائع، وأتقن بحكمته الصنائع، لا تخفى عليه الطلائع، ولا تضيع عنده الودائع. جازي كل صانع، ورائش كل قانع، وراحم كل ضارع، ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع، وهو السميع المجيب. اللهم إني أرغب إليك وأشهد بالربوبية لك مقرا بأنك ربي، وأن إليك مردي. ابتدأتني بنعمتك قبل أن أكون شيئا مذكورا، وخلقتني من التراب ثم أسكنتني الأصلاب آمنا لريب المنون واختلاف الدهور والسنين، فلم أزل طاعنا من صلب إلى رحم في تقادم من الأيام الماضية والقرون الخالية، ولم تخرجني لرأفتك بي ولطفك لي وإحسانك إلي في دولة أولياء الكفرة الذين نقضوا عهدك وكذبوا رسلك، لكنك أخرجتني للذي سبق لي من الهدى الذي له يسرتني، وفيه أبرأتني، ومن قبل ذلك رأفت بي بجميل صنعك وصبائع
قيامك فدأت خلقي من مني يمنى وأسكنتني في ظلمات ثلاث بين لحم ودم وجلد لم تشهدني خلقي ولم تجعل إلي شيئا من أمري ثم أخرجتني للذي سبق لي من الهدى إلى الدنيا تاما سويا وحفظتني في المهد طفلا صبيا ورزقتني من الغذاء لبنا مريا وعطفت علي قلوب الحواضير وكفلتني الأمهات الرواحم وكلأتني من طوارق الجنة وسلمتني من الزيادة والنقصان فتعاليت يا رحيم يا رحمن حتى إذا أستهلك ناطقا بالكلام أتممت عليه سوابغ الإنعام وربيتني كل عام حتى إذا كملت فطرتي واعتدلت سبيتي أوجبت علي حجتك بأن أنت تعرفك وروعتني بعجائب حكمتك وأيقظتني لما ذرأت في سمائك وأرضك من بدائع خلقك ونبهتني لشكرك وذكرك وواجبت علي طاعتك وعبادتك وفهمتني ما جاءت به رسلك ويسرت لي تقبل مرضاتك ومنيت علي في جميع ذلك بعونك ولطفك. الحمد لله الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه مانع ولا كصنعه صنع صانع وهو الجواد الواسع فطر أجناس البدائع وأتقن بحكمته الصنائع لا تخفى عليه الطلائع ولا تضيع عنده الودائع جازي كل صانع ورائش كل قانع وراحم كل ضارع ومنزل المنافع والكتاب الجامع بالنور الساطع وهو السميع المجيب. اللهم إني أرغب إليك وأشهد بالربوبية لك مقرا بأنك ربي وأن إليك مردي ابتدأتني بنعمتك قبل أن أكون شيئا مذكورا وخلقتني من التراب ثم أسكنتني الأصلاب آمنا لريب المنون واختلاف الدهور والسنين فلم أزل طاعنا من صلب إلى رحم
تقادم من الأيام الماضية والقرون الخالية، ولم تخرجني لرحمتك بي ولطفك لي وإحسانك إلي في دولة أولياء الكفرة الذين نقضوا عهدك وكذبوا رسلك، لكنك أخرجتني للذي سبق لي من الهدى الذي له يسرتني وفيه أبرأتني، ومن قبل ذلك رأفت بي بجميل صنعك وصبائع نعمك، فدأت خلقي من مني يمنى وأسكنتني في ظلمات ثلاث بين لحم ودم وجلد، لم تشهدني خلقي ولم تجعل إلي شيئا من أمري، ثم أخرجتني للذي سبق لي من الهدى إلى الدنيا تاما سويا، واحفظتني في المهد طفلا صبيا، ورزقتني من الغذاء لبنا مريا، وعطفت علي قلوب الحواضير، وكفلتني الأمهات الرواحم، وكلأتني من طوارق الجنة، وسلمتني من الزيادة والنقصان، فتعاليت يا رحيم يا رحمن، حتى إذا أستهلكت ناطقا بالكلام أتممت عليه سوابغ الإنعام، وربيتني كل عام، حتى إذا كملت فطرتي واعتدلت سبيتي أوجبت علي حجتك بأن ألمت تعرفك، وروعتني بعجائب حكمتك، وأيقظتني لما ذرأت في سمائك وأرضك من بدائع خلقك، ونبهتني لشكرك وذكرك، وواجبت علي طاعتك وعبادتك، وفهمتني ما جاءت به رسلك، ويسرت لي تقبل مرضاتك، ومنيت علي في جميع ذلك بعونك ولطفك.